Ведь хочу лишь с тобой от секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой. Моя заветная, ты единственная моя, моя заветная, без тебя единственная моя. Без тебя травы кружатся, будто молятся, я склоняюсь перед тобой, будто молятся, я склоняюсь перед тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. ماريسا بتلجأ للدير. الراهبة بتخبر الأم مانيفا إنه ماريسا مانا مريضة، هي حامل. محمد بيسرق مصاري بيترو وبيرمي مفتاح الخزنة عند أنا. ليديا بتقترح على الدكتورة إيما إنه تفتح عيادة عندها بالفندق. ماريسا بتعرف إنها حامل وبتعترف إنه هذا الطفل هو من آلتان. آلتان بيعرض على غولي خان يصير مساعده بالقصر. غولي خان بيرفض لأنه متأمل إنه ابنه يصير الوريث الشرعي. دينيس بتتظاهر بأنها مهتمة بأخوها المريض، بس بالحقيقة هي بتحط السم بدواء السلطان. شكراً كتير. جربيهم، بدي اشوفهم عليكي. شو إلي حاجة بالمجوهرات إذا ما بقدر فرجيهم لأي حدا؟ بس انت فيك تلبسيهم بالبيت واتفرج على حالي بالمراية؟ عمر، عم حس حالي بحبس هون، مشان هيك عم مل كتير. بس لو أنا وأنت كنا متزوجين كنت بقدر إني روح على القصر من أول وجديد. يقول ما انت بتعرفي، إذا بتزوجك هلأ رح ينكشف سر هربك من العرس قدام كل اللي بالقصر، ورح يعاقبونا اثنيناتنا. يعاقبونا؟ كيف؟ يا عمر، ما أنت بتكون الصدر الأعظم. سلطتي محددة بإرادة مولاي السلطان. ما بظن إنه هو رح ينبسط لما يعرف ليش هربتي من العرس وتركتي آلتان ببساطة. بس أنت بتقدر تقنعه. قريباً رح يتغير كل شيء، أنا بوعدك. لازم نستنى شوي، طولي بالك. وشو رح نستنى؟ أنا رح أكشف لك سر نعم. بعتذر منك يا بيك، وصل مرسال من القصر، مولانا السلطان طالب يشوف حضرتك. ماشي، فيك تروح. سمعتي؟ شكله قرب يوم عرسنا أنا وأنتي. وهيك السلطان بيكون مو مبسوط من عمر، وبالعكس هو مبسوط كتير منك انتي. هادي اللي بدي اياه، صار مثل ما بدي وما اضطريت انك تكذب او تلفق. ببساطة فتحت عيون مولاي السلطان. شكراً، فيك تروح. بس حضرتك أنا هلأ نفذت كل شي طلبتيه، يعني بتمنى أنك تكوني متذكرة بخصوص الموضوع اللي هددتيني فيه. أنت شاب لطيف كتير، لو بإيدي كنت لغيت هذا الأمر. إيه، وين المشكلة؟ بنصير بدنا ندور على دكتور من أول وجديد للحرم لك. مو حضرتك أنت وعدتيني بهذا الشيء؟
ما في داعي تقلق. بالمناسبة وعدتني تلاقي لي حل لوجعي. ايه طبعا، أنا رح أعمل كل شي بقدر عليه. بعرف دواء بيعالج فوراً الصداع النصفي. ما بتقدر تعمله إذا ما كنت رجال. أنا بتمنى عاقب شخص واحد بس لو بيطلع بإيدي، بس مو مشكلة لأنه بكل الأحوال ما حتكون حياته منيحة. ماني عم أفهم شو حاجتنا لهالمجلس اللي بدك تعمله. أنا يلي كنت عم فكر فيه إنه بفترة مرض مولاي، وبما إنه ما في أقارب بالدم موجودين بالقصر، ممكن ننقل السلطة مؤقتاً لإيدين ناس جديرة وعندهم الخبرة، ورح تختارهم أنت يا مولاي. وأكيد رح تعين حالك أول واحد، لأنه المفروض تكون جنابك رئيس المجلس. أنا اعتبرت إنه هذا ممكن بما أني الصدر الأعظم. الشخص اللي لازم ينوب عني موجود. في شي يا مولاي؟ نادي لك الدكتور؟ ما في داعي، نادي للكاتب. أنت كنت غلطان بخصوص قرابة الدم. بالأصل لسه في أختي دينيس. بس هي مرة مولاي. صحيح، هي ما بتقدر تورث العرش بنوب، بس هي بتقدر تدير أمور الدولة، وأكيد أحسن من مجلسك هاد. وأنت هلأ رح توقع وثيقة إنه هي اللي رح تدير أمور الدولة طول ما أنا مريض لبين ما أتحسن. بقدر أنصرف لجهز هذا الأمر مولاي؟ لا تروح، أنا أمرت بهالشي وهلأ عم يتنفس. يلا روح. شو صار لك؟ قومي وقفي، قومي وقفي، قومي روقي. ما كان بدي اياه يروح، ما بدي. طيب ليش ما ناديتي عليه ليوقف العرباية؟ أنا بس كان بدي إنه يعرف، إنه بس يعرف. خلينا نرجع. يلا وقع. بقدر أقرأ قبل ما أوقع إذا في شي مو مزبوط مولاي؟ أنت بدك تدور على شغلة مو مزبوطة بوثيقة وقعتها أنا؟ طبعاً لا، بعتذر يا مولاي. فيني أعرف ليش وقع وثيقتين؟ بالبند الثاني أنا عزلتك من منصب الصدر الأعظم ورح تغادر القصر فوراً. يا مولاي، أنا ما عملت أي شيء غلط، أنا دائماً كنت مخلص للدولة. يلا وقع. بتروح لعند دينيس وبتعطيها الوثيقة. ما تزعل،
مولاي حضرتك تعبان شي؟ منيح اني لحقت اعمل كل شي. ما بدي موت بهذا القصر لانه كل شي حوالي ريحته كذب. ساعدني قوم، اعطيني ايدك. مستحيل، هذا الشي خطر. ساوي مثل ما عم قل لك. المينا بعيد من هون؟ بدنا للمسألة نوصل لهنيك. رجع، بدي منقابل على مكان. بس هيك ما منلحق يا بيك. نفذ وما تخليني أعيد كلامي مرتين. ماشي مثل ما بتأمر يا بيك. كلي بس شوي، ما بصير تضلي بلا أكل. هو سافر من دوني. هو ما بده يعني. نفس الشي. أنا كمان طلبت من مصطفى إنه يضل معي، بس هو ما قبل، مع إنه كان بيعرف وقتها إني حامل وحيصير عنده ولد. قال في عنده واجب تجاه بلده وإنه رح يرجع، وطبعاً ما رجع. هن بيفكروا بمصالحهم بالدرجة الأولى، أما العيلة والحب هذا كله مو مهم. اسمعي شو بدي أقول ماريسا، انسي حبه. بكرة إلا ما تلتقي بشخص يكون منيح، ووقت تجيبي هالولد بتربيه انت وياه. استناني هون. مرحبا أستاذي. من قبل كنت تجيني بالمنام وتعطيني نصايح، هلأ ما عاد اجيتني. شو السبب؟ يمكن لأني اخترت الطريق الصح؟ معقول هيك؟ أنا حابب صدق هالشي. تعال عندي. نعم يا بيك. شايف هون في قبر مسلم تاني. لمين هاد؟ هذا قبر مصطفى بيك.
قولي خان ما رجع لهلا، وساروكا ما في منه أي خبر، وبالمدينة عم يحكوا عن مرض السلطان. وطي صوتك. ليش هيك قلقانة بهالخصوص كتير؟ لأنه بين لحظة والتانية السلطان بده يموت، وساعتها العرش رح يكون لحدا تاني، فهمتي؟ لهيك أنا رايحة على القصر. أعطيني الولد، هاتي أعطيني إياه. ليش بدك تاخدي معك الولد؟ انتي أول شي روحي شوفي الوضع هنيك، بعدين ابعتي ورانا. رايحة لهنيك لحتى ورجيهم وريث العرش، هاتي أعطيني إياه. لحالكن ما رح تروحوا، أنا بدي روح معكن كمان. زليخة اجت ومعاها الولد. يعني رجعت؟ ايه، شو العمل؟ مو وقتها أبداً بهيك وضع. خطرت لي شغلة، إنه بالعكس الوقت مناسب. ما في داعي تقولي إنك مبسوطة فيني. أنا فعلاً مبسوطة فيكي، جيتي بالوقت المناسب. بالوقت المناسب؟ هذا ابنك؟ جبتيه معك؟ شو حلو. وشو اسمه؟ سليمان. سليمان، اسم كتير مناسب للسلطان. هذا هو حبل النجاة، لأنه الحاكم اشرحي لي انت شو ناوية تعملي؟ انت ما رح تروحي هلا لعند مولانا السلطان ما؟ طبعاً لا، خليه يشوف مفاجأة زليخة وابنها، هو مفكر إنها ميتة. انت متخيلة شو يلي ممكن يصير فيه بعدها؟ هو رح يموت وكل السلطة رح تنتقل إلي. بتوقع إنه أخي وقع على أمر تسليم الإدارة، صح؟ أعطيني. بظن إنه أحسن لك ما تخليني أزعل منك. صح، شو رح يصير بزليخة هي وابنها؟ تفكيرك محدود كتير بالنسبة للصدر الأعظم. طبعاً منخبر الحرس إنهم يسمحوا لزليخة تروح على جناح السلطان. أنا وياكي لازم نروح من هون بأسرع وقت. نروح؟ أنا إجيت لهون لحتى ضل. وإذا مسكونا وسجنونا؟ قولي لي نحن شو بنقدر نساوي وقتها؟ أنتي ما سمعتي شو قالت دينيس خانم؟ ما في شي بخوف. بس ما عجبتني كتير ضحكتها المصطنعة. أنتي ما بتفهمي شي بحياة القصر. على الأغلب هي ما بتحبني بنوب،
بس سليمان حبل النجاة إلن، لهيك هي لازم ترحب فيني. زليخة روحي، السلطان مستعد إنه يستقبلك فوراً. أنا رح أعطي أمر حتى يجهزوا لك غرفة بالحرم لك إلك ولسليمان الصغير. مولاي السلطان، هي أنا زليخة. أنا إجيت على القصر مع ابني وريث العرش يا مولاي. وين السلطان؟ يا حراس، شو اللي عم بيصير؟ وين مولانا السلطان؟ هي ميتة، كيف اجت؟ هي أكيد ساحرة. ليش واقفين؟ يلا امسكوها! نادي الدكتور، وانت شوف شو صار له. صار كل شي مثل مو لازم يكون أنا مبسوطة. وهي شو؟ طيب أنا بوقت مرضي قررت تسليم إدارة كامل الإمبراطورية لأختي الغالية دينيس خانم. فكرة منطقية. وهذا شو؟ أوه عمر، هذا بخصك أنت. شلون؟ إنك تطوي هذا الأمر قبل ما يعرف في أي حدا هون. شو؟ أنت عم تطلب مني اتلف أمر موقع من مولاي السلطان؟ أنت عم تطلب مني ما نفذ أوامر أخي؟ أنت مجنون شي؟ أنا بترجاكي، بعمل كل شي بدك إياه، عبد عندك رح كون، ساويني كلبك. قلبك يقول، لأنه ما عاد لك مكان هون. خذ هاي الوثيقة معك وانقلع برات لا القصر. ما بدي يقول، أنا ما بدي حدا غيرك أنت. ما أرخصك يا كذاب، واحد تافه. أنا ما عم كذب، بعمل كل شي بدك إياه، مستعد إني أخدمك لآخر أيام حياتي. بترجاكي تصدقي كلامي. بدك يعني صدقك؟ مو مشكلة بنوب، رح أجرب وشوف قديش رح تلتزم باللي قلته. إيه ما تدفشني، بقدر فوت لحالي. شريف باشا، هلا لحتى رجع على القصر. وين مولاي السلطان؟ مولاي السلطان فجأة حس حاله تعبان كتير وقرر إنه يبعد عن القصر ويستقبل الموت بهدوء وصمت.
بكوخ مكانه بعيد، محل ما كان عايش زمان خادمه القديم سوكا. السلطان توفى؟ توفى، وأنا نفذت رغبته يلي طلبها مني بالضبط، ودفنا مولانا السلطان بمنطقة جبلية. ومين كان معك؟ أنا والدرويش. مو معقول. إذا مو مصدق فيك تسأله للدرويش، هو إجا معي لهون أصلاً. على فكرة، من الصعب علي صدق شخص أجنبي كان هو الشاهد الوحيد على هيك حادثة مهمة مثل وفاة مولانا السلطان. بس أنا ما كنت لحالي، الدرويش كان معي وهو يلي صلى على السلطان، وعلى حسب عاداتكم أعطاه شفة مي باردة ووقت مولانا السلطان سلم الروح. هو كان شخص عظيم. لسه في عندك شي تاني لتقوله؟ ايه، مولانا قبل ما يموت خبرنا انه اخته دينيس خانم بتعرف انه كان بيتمنى يقضي اخر لحظات حياته بمكان منعزل، وحتى يندفن بعيد ويكون قبره بين الجبال الصخرية. هيك لكان. ما كان عندي علم بهذا الشيء. أنت متأكد إنك كنت مع مولانا السلطان وقت وفاته؟ وليش عيلته ما بتعرف برغبة مولانا السلطان سليم؟ هي رغبة مولانا وأنا نفذتها. لازم خبر دينيس خانم فوراً بهذا الشيء، وهي خدوها على العيادة واهتم فيها يا دكتور. اسكندر، أنا جبت لك الأكل، يلا قوم، لساتك نايم لهلأ. هاي ايه جيت لكني هون. كنت خايفة لاقيك نايم لسه. مساك ابني. تعرف شو يا اسكندر؟ كنت خايفة تكون من الناس اللي بيتأخروا بالنوم كونك ابن السلطان. يلا كل البطاطا لساتها سخنة. ايه بس مو جاي عبالي. شبك لا تاكل هم، كل شي رح ينحل. ما بعرف يا ليبوشا. انت ما بتعرف بس أنا بعرف، صدقني. عم تسمعني؟ ايه. أنا سمعت الزعيم حكى مع الحراس، رح يطالعوك من هون اليوم وياخدوك على كوستانتينوف لعند الأتراك. لا، بترجاكي طالعيني من هون يا ليبوشا، ساعديني اطلع لو سمحتي. شو عم تحكي؟ أنا ماني عدوتك، ما رح خليك تعمل هيك. ابني أنت لازم تتحمل مشان ترجع لعند أهلك. رح أهرب بكل الأحوال. شو هالحكي الفاضي هاد؟ شو هاللعنات تبعك؟ وإذا صارت لك شي مصيبة؟ بدبر حالي، مو أول مرة. أنا ما بعرف، رح يعصب فيودور إذا أنت هربت من هون. ليبوشا بترجاكي لو سمحتي، بدي أطلع من هون بأي طريقة، ساعديني. شو؟ استناني شوي. يلا بسرعة. شكراً إلك، بتشكرك كتير. تعرف لوين بدك تروح؟ ما بصير تضل بالضيعة ها؟ ايه أنا رايح دور على عروستي، بخاطرك. دير بالك.
اليوم خسارة كتير كبيرة خسرتها بلدنا. مولانا السلطان توفى. الله يرحم مولانا السلطان ويجعل مثواه الجنة. ما حدا قدر يكون من قرايبين السلطان معه، وهو عم يقضي آخر لحظات حياته قبل ما يتوفى. ما حدا منا مكتوب له إنه يرافقه بلحظة موته أو حتى يشوفه، لأنه هي كانت رغبة مولانا السلطان، إنه يندفن بجبل عالي بعيد عن القصر تبعه بمكان منعزل. رح يورث مولانا السلطان قريبه بالدم يلي موجود هون بالبلد، ولي العهد الطفل سليمان ابن قلي خان بيك، حفيد مصطفى بيك. ولحتى يبلغ سن الرشد، بما أنه أم سليمان مريضة، وتلبية لرغبة السلطان قبل ما يموت، رح تدير أمور الدولة دينيس خانم. شريف باشا، لازم ترافق. هاي المرضعة مع الولد على الحرم لك، وبدك تحميها أكتر من عيونك. بأمرك يا خانم. أنا عن جد مبهور فيكي. أنتي ملكة حقيقية. فعلاً بيلبقلك إنه العرش يكون إلك. تشبه الضبع كتير. بتضلك تحكي معي بحنية، وأنا ببرم ظهري من هون وأنت بتغدر فيني من هون. لا مو صحيح، رح أثبت لك كل شي قلت لك إياه. ماشي، أنا مصدقتك. أنت شو بدك فيه لهذا الولد؟ ما أنت عندك الوثيقة يلي بتثبت إنك صرتي حاكمة لكل هاي الإمبراطورية؟ العرش بتركيا لازم يحكموا الرجال، هيك متعودين. لهيك مستحيل حدا يعترف إنه مرة مثلي تكون حاكمة لهالبلد هاد. مين رح يتجرأ إنه يعاند رغبة المرحوم السلطان؟ تعرف قديش في خزعبلات بهذا البلد بدهم زلمة يكون الوريث. طيب لكان خليهم يعترفوا بهالولد ويعتبروا إنه هو سلطانهم. أما على الواقع وحدة المرأة الحكيمة على العرش، لأنه في دم مشترك بينه وبين السلطان، وبكرة بيتعودوا على سلطتي وبيعترفوا بحكمتي، وما حدا منهم رح يذكر أو حتى رح ينتبه إنه الولد اختفى. أنت عبقرية. أنت عن جد معجزة مولاتي السلطانة. استنى، أنت ضل هون، ما رح طول. مو أنت وعدتني إنه الدواء ما رح يضره لأخي؟ إيه يا خانم، أنا بنفسي ما فهمت شو صار له. السلطان بلش يتعافى وفجأة اتدهورت حالته، وفوراً طلب مني إني وديه بالسر على كوخ هداك الدرويش. هلا أنا حاولت نبهه وقلت له إنه هذا الشيء ممكن يكون خطر، بس أصر على كلامه. وشلون ما بتخبرني إنك بدك تاخده على الجبل وهو هيك وضعه؟ إيه، أنا كنت بعرف عن قراره بإنه حابب يموت على الجبال، بس معقول ما تخبرني أنا أخته؟ ما قدرت يا خانم،
مولاي السلطان أصر إنه يكون كل شيء سري. شو كان فيني أعمل؟ طيب إذا هي رغبته، المهم أخي موته كان طبيعي ومانه مقتول بإيد أي حدا. يصير هذا الشيء من دون ما حدا يعرف. عمر باشا، لوين رايح؟ نطرتك كتير وما رجعتي مولاتي، وبصراحة بلشت أقلق فقررت أني روح دور عليك. مليت وأنت عم تستنى؟ لكان اسمعني منيح، من اليوم لازم تتعود أنك تضل عم تنتظرني، لأني حاكمة الإمبراطورية ومشغولة وماني فاضية. خوما، فيني أعرف أنت وين مختفي؟ يعني المفروض أنا أشتغل كل شي لحالي؟ بس أنت طلبتي مني جيب الأدوية للدكتورة ورحت جيبهم. هالحكي من زمان، أنا شفتك لما أنت جبتهم. بس قالت لي الدكتورة في بيناتهم شي خطر ويمكن نتسمم، فلازم نخبيهم ونقفل عليهم. لهيك رحت على المستودع لدور على مفتاح الخزانة. دور. مو معقول، كيف رح عن بالي؟ نيل! نيل يلا فيق نيل! وين المصاري؟ أي مصاري؟ ما بتعرف؟ يلي كانوا بالصندوق. أنا ما أخذت مصاري، بحلف لك. مين أخذهم لكن؟ مو معقول، أنا حتى ما لمستهم، وحتى لو أخذتهم وين بدي أخبيهم؟ إذا مو أنت مين أخذهم لكن؟ هون بهالغرفة ما في حدا غيرك. استني شوي، أنا شفتها لما إجت لهون. أنا ما بعرف، يمكن تخيلت شو صار لها هي. انت يلي سرقتي مصرياتي؟ شو؟ قومي لشوف يلا. وينهم؟ شو هاد يلي عم تعملي ليديا؟ على أساس مو عارفة عن شو عم احكي، قولي وين خبيتيهم؟ خلص وقفي، شو هاد يلي عم تساوي؟ شو هاد؟ ما بعرف. انتي وحدة حرامية، يعني سرقتيني. يلا اعترفي. مو أنا. وين المصاري الباقية؟ أي باقي؟ يلا احكي. ليديا أنا ما أخذت المصاري، صدقيني أنا بس أخذت شوي. اعترفتي يعني؟ ليديا سامحيني لو سمحتي، بس أنا ما أخذت إلا شوي من المصاري مشان ادفع لك أجار الغرفة وأعطيتك ياهن وما أخذت شي غيرهم. اعترفتي بالأخير. احكي وين باقي المصاري؟ أنا ما أخذته. احكي. أنا بقسم لك إني ما أخذت منهم شي تاني. ولما أخذتيهم ليش ما تذكرتي إنك مؤمنة؟ يعني وقتها هالشي ما منعك؟ شو رأيك هلأ زدتك بالسجن؟ شو؟ يمكن يحكموكي أعمال شاقة، شو رأيك؟ ليديا استني شوي. شو بدك؟ بترجاكي. أنا رح رجع لك ياهن. جد؟ رح رجع لك ياهن لآخر قرش، أنتِ ما بتعرفيني. بدك ترجعي لي ياهن؟ انقبري قعدي هون وشربت مي ما رح تاخدي لحتى تعترفي لي وين باقي المصاري، فهمتي علي هلأ؟
نيل اسمعني، كان معك حق. رحت لعند أنا ولقيت عندها المفتاح وشوية مصاري، بس ما لقيت عندها غير هذا المبلغ الصغير. ليديا أنت ما لازم تزعلي هيك، المصاري بتجي وبتروح. إيه، لأنه أنا عم لاقي المصاري بالطريق. سامحيني ما كان قصدي، بلكي في مصاري بمكان تاني جوزك مخبيهم عنك، يعني مثلا مكان ما بيشتغل. كتير معقول، لازم روح على مقر السفارة. بس أنت ليش قمت؟ أنا قمت لأشرب مي. قول للخدم بيجيبوا لك، لسه بكير عليك تقوم من تختك. كيف صحتك يا خانم؟ من وقت ما حاولتي تنتحري أنا ما عدت شفتك أبداً. شكراً لك، صحتي ممتازة. كأنه فاضي المقر، شو ما في حدا؟ إيه سافروا كلهم، وقت يكون فاضي مو حلو. بالعكس هذا المطلوب. عفواً شو قلتي؟ أنا كنت عم قول وصلنا لمكتب زوجي. بدك شي تاني مني؟ لا شكراً. معقول ما في ولا قرش؟ ليك الخاين. أنا شورفان. نعم يا خانم. اسمع، كانت تجي شي مرة لعند زوجي؟ ايه في مرة، عاشت هون لفترة وبعدين اختفت. كانوا يقعدوا هون وقت طويل؟ ايه صح. كيف كان شكلها؟ هي صبية بيضة حلوة كتير، بس كمان بتخاف كتير.